يلا نضحكوا شي شويه ومن بعد الغناء وحنا غاديين. يلا اش وجدتي انت وداك ولدك؟ انا الوالد، انا كنسولو، كيعجبوني الاجوبه ديالو، تبارك الله كيطيح في الاجوبه، تبارك الله. الوالد، بغيت نسولك على البرج ديالك، حتى من برج؟ انا في الاول كنت برج العتروس، كنت داير لحيه. من بعد شفت الوالده ديالك عجباتني، بانت لي برج العذراء، ثقت فيها خديتها. من بعد تولي وجه العقرب. ديك انا يصلح معاها برج الديب. ودابا اش من برج الوالد؟ برج خليفه. الوالد، شنو رايك في تعدد الزوجات؟ كاين. زعما كاينه شي مراه تبغي تكون هي الثانيه؟ الا كانت كتعرف شي واحد مجوج. كاينه زعما كتبغي تكون هي الثالثه؟ الا كانت كتعرف جوج مجوجين. ولا بغات تكون هي الرابعه كتعرف ثلاثه مزوجين؟ عرفت واحد. الوالد، نسولك واحد جوج الاسئله بالخف وجاوبني عليهم. سير. شنو هو عندك، قول لي علاش القمر ديما كيدور على الارض؟ حيت باقا ما عطاتوش النمره. شنو هو القاسم المشترك بين المدرسه والحمام؟ السطوله. سولك اخويا، شنو هو الفرق بين المراه الطويله والمراه القصيره؟ المراه قصيره طاح لها التليفون ما كيتهرش. المراه الطويله؟ لا عاد جبوها التليفون. قول لي الوالد، العام شحال فيه من شهر؟ 12 ودابا 13. راه 12 من 13. 13. علاش؟ فين نسيتي شهر العسل؟ تقول على شهر العسل مزيان. فين دوزتي شهر العسل انت والوالده؟ كنا كنقلبوا على الكرا. وملي لقيتو الكرا؟ قلبنا على الفراش. وملي فرشتو؟ قلبنا عليكم. وملي لقيتونا؟ رجعنا كنقلبوا على الكرا. يا سيبوني يا ولد عمي، يا ولد عمي، انا ولد عمي، يا ولد عمي، طارق ولد عمي، يا ولد عمي، يزيد الكريم ولد عمي، يا ولد عمي، السري ولد عمي، يا ولد عمي، بني ولد عمي، يا ولد عمي، بني ولد عمي، يا ولد عمي، نديرو يا نفل الكتاب، يا نفل الكتاب، نديرو يا نفل الكتاب، نديرو يا نفل الكتاب، كبير في الكتاب، نديرو يا نفل الكتاب.